Alors, je suis contente de vous recevoir aujourd'hui pour cet événement qui est la troisième édition de la course-poursuite. مطاردة, c'est entre deux voitures, c'est comme chat et souris. Alors, on a plusieurs pilotes qui nous viennent du territoire national. Je les remercie infiniment pour leur présence. عندنا pour le moment 18 pilotes. إن شاء الله, ça va bien se passer. Je voudrais remercier toutes les autorités qui nous facilitent les tâches pour pouvoir organiser ces événements. Et je vous remercie de retour d'être tout le temps là avec nous. Merci beaucoup. الجماهير pour le moment كاين بزاف، طلبنا déjà منهم الصباح من اهل السكان تاع سيدي علي البحر، finalement هم عجبهم الحال. السلام عليكم، معكم بكار اسحاق من نادي بير خادم. Bon، اليوم شاركنا في الطبعة الثالثة لسباق المطارده poursuite، والحمد لله السباق راه جايز على ما يرام، وال public راه الله يبارك، المشاركين كاع في المستوى، ونشكركم انتم ثاني، بارك الله فيكم. السلام عليكم، رامي حمزة، نادي دالي ابراهيم. انا في بجايه، الحمد لله جازت bien كذا، وان شاء الله تكون ما خير. سباق bon مليح، ان شاء الله تكون كاع باش يجوا كاع كانت les pilotes، كاين بزاف اللي خصو، وان شاء الله ما تكونش الاخرى، وان شاء الله تكون خدمة مليحة وحده. الله يبارك على المهم الغاشي كاين، الله يبارك، ان شاء الله يديروها في la ville مليح، يديروا ان شاء الله circuit de vitesse هنا في بجاية باش يجوا كاع يزيد يبان مليح ال sport هذا ان شاء الله. أوراس تي في، حيث يتجلى الخبر بكل تفاصيله.